الاتحاد الافريقي ينهي القرار ويصدم المنتخب السنغالي. شوف معايا صراحه، هاد اللعابه والطاقم ديال السنغال شحال كيجيبوا للشمئزاز. هاد اللاعب ديال رايو فاليكانو شنو قال دابا؟ هاد الطفل الصغير ذو العقل الصغير قال: حضرت ميداليتي واردت منحها لإلياس اخوماش لكن رفض. ولكن راه صحاب اليوم غيعصبونا بهذا الشيء. حنا ما مسوقينش وعايشين الحياه بالكاس الافريقيه اللي درناها في الجيب واللي كنتسناوها انها تدخل الديار المغربيه. الاسود كتبقى اسود يا احبائي. شوف عاوتاني هذا البابي خرج وقال لهم: اتعهد شخصيا بجمع الميداليات وربما اعادتها الى المغرب اذا كان ذلك يخفف التوتر بين البلدين. والاعلام ديال الكبرانات كيسلطوا الضوء كثر وكثر على بحال هاد الخزعبيلات، ولكن راه كيبقى المغرب ملك خدا الحق ديالو، ماشي بحال شي ناس كيسمحوا في حقهم بحال ما طرات حتى حاجه وبلا ما نسمي. دابا نجي نقول لكم بلي الموقع الرسمي ديال الكاف اعلن رسميا على تتويج المغرب بطلا لافريقيا وسدات مدام سالينا. ونزيدكم اننا بغينا حنا السنغال تمشي للطاس باش يبان الحق كامل وما تبقى حتى حاجه مخبيه، حيت هما خرجوا من التيران وهادشي راه باين بلا ما نبقى نهضروا عليه بزاف. وداكشي راه باين بزاف د الامور راه واضحه، والقانون يعلى ولا يعلى عليه. وفي اخباركم سوء الانضباط اللي كان كيتعامل به منتخب السنغال ناهيك عن تراكم البطاقات الصفر والحمر، بين وجه هادو غيمشيو عند الطاس. يقولوا لي بين وجه، احنا اصلا كنا عارفين ان الفساد الكروي غيكون، والحمد لله اللي وجدنا لهذا الشيء قبل. الخدمه اخويا الخدمه، حنا كنخدموا بلادنا وبلا ما نهضروا على التنظيم وداك الشيء صافي، بلا ما نبقى نهضروا على داك الشيء العالم كيهضر عليه دابا. الكاميرات وجميع المكالمات اللي طرات تما مسجلات، راه والو ما يضيع احبابي. يعني داك البيلانتي اللي ضربوا دياز راه ضغطوا عليه اكثر من القياس، وعم الله شنو قالوا ليه. وهذا الشيء بدون تدخل الحكم اللي كان كيشوف كل شيء قدام عينيه، وما عطات حتى شي كارت اصفر للمنتخب السنغالي رغم انهم خرجوا من التيران ورجعوا. والبيلانتي تضرب بديك الطريقه اللي نتوما عارفين بلا ما نهضروا عليها. يعني داك البكا ديال السنغال راه ما بقاش خدام في هذا الوقت، اي ان القضيه اللي تربحات ماشي زهر ولا حبا فينا، لا احبابي، داكشي كله متق بالحجه والدليل. الحمد لله دابا راه المنتخب المغربي هو بطل افريقيا بشهاده الكاف والفيفا. ولا مشات السنغال للطاس عرف انها غتجبد غير النحل على راسها وغتزيد تكحلها. انت غادي ب 17 صفراء وبطاقه حمراء، شمن الوجه انت غادي به لهاد الطاس هادي؟ بغيت نعرف الخوت شرحوا لي، انا عرفوا ديروني ما كنفهموا ولا شرحوا لي في التعليقات. اما على عكس المنتخب المغربي اللي زيرو كارت احمر في هاد كاس افريقيا اللي تلعبت عندنا، زيرو كارت احمر وبطاقه صفر اللي قلل بزاف. كيفاش منتخب اللي نضيف، ركز لي على نضيف من حيث البطاقات، غيتواجه مع منتخب اللي كمل من راسك من ناحيه البطاقات، اي ان البطل الحقيقي هو المغرب بلا زواق وبلا نفاق احبابي، باعتراف الكاف والفيفا وسدات مدام ولا عزاء للحاقدين. مستجدات المنتخب الوطني المغربي كتوصل لمرحله الحسم، ومعها تصريحات انقلابات واخبار حصريه، وغادي ترفع الضغط وغتزيد تعصب الناس اللي ما كيتمناوش الخير لهاد البلاد. كما العاده غادي نبارطاجي معاكم كلشي بالشفافيه بالمختصر المفيد وبدون اي حشو في الكلام. شد راسك، خليك مركز وخليك معايا حتى الاخر، حيت اللي جاي نار على نار يا حبيبي. وندخلوا مباشره في الموضوع. خبر ريان بونيدا، اسم اللي دار ضجه كبيره في الايام الاخيره، كنت قلتها لكم من قبل. وهاد الايام كتاكد بونيدا اختار المغرب. كلشي كان تيهضر على هذا الموضوع قبل واحد الفتره وجيزه، وكان كلشي كيقول على ان الخبر قريب يخرج، واليوم تاكد رسميا. مدرب منتخب بلجيكا لاقل من 21 عام خرج وصرح بنفسه وقال بالحرف: ريان بونيدا اختار تمثيل المغرب، المنتخب الوطني المغربي. القرار جا من عنده هو شخصيا، كنتمناو له التوفيق في المسيره ديالو. يعني بلا ما نطولوا الهضره، المغرب ربح واحد الموهبه اللي كبيره. بونيدا اللي بدا كيدخل تدريجيا للفريق الاول ديال الاياكس امستردام، والقيمه السوقيه ديالو دابا وصلت ل 5 مليون يورو، وعاد غيزيد نفاجر اكثر واكثر في الاشهر الجايه ان شاء الله. نتمناو له مسيره موفقه. اما هذه غير البدايه، ديما عندنا لاعبين تبارك الله مغاربه اللي كينضموا لينا وبمواهب جديده، ومستقبل الكره المغربيه ان شاء الله كيبشر بالخير. ايوب بوعدي واللي مازال داير واحد الضجه كبيره، رئيس النادي ديال الليل تجاهل بوعدي، ولكن الراي ديالي الشخصي هو انه ما يمكنش لنا نحكموا من لقطه واحده فقط. يعني المشاكل اللي بيناتهم تقدر تكون كاع ما كاينه كاع، وغيكونوا تسالموا من قبل والكاميرا ما جدات هادشي. ولكن الاهم هو التصريح ديال المدرب فرنسا الاقل من 21 سنه، واللي قال بوعدي لاعب مهم كنهضروا معاه وكنتمناو انه يختار منتخب فرنسا، ولكن القرار النهائي راه كيرجع ليه هو. يعني باختصار راه اللاعب مازال ما قالش ومازال ما قررش مع راسه. ولكن شوف بيناتنا، ايوب بوعدي مغربي وان شاء الله غادي يمثل المنتخب المغربي، وهذا الشيء هذا عما قريب غنسمعوا الخبر وغنجيو نقولوه لكم. اسماعيل باعوف
عنده واحد الفرصه، وهادشي اللي غنقول لكم غيعطي دفعه قويه للمسيره ديالو، لان نادي كامبور الهولندي راه طلع للقسم الاول، يعني المستوى ديالو كلاعب غادي يطلع، والتنافس غادي يزيد يكبر، والمتابعه الاعلاميه غتزيد تسلط الضوء عليه. يعني هاد الدري هذا عنده فرصه ذهبيه باش يفرض راسو اكثر واكثر ويقرب للمنتخب الوطني. ودابا خليكم مع التصريح اللي غيفرح كاع المغاربه. الاسطوره البرازيليه رونالدو تكلم على كاس العالم وقال المجموعه صعيبه خصوصا امام منتخبات بحال المغرب واسكتلندا. نتوما غيبان لكم هذا الكلام بسيط، ولكن راه فيه واحد المعنى اخر اللي هو المغرب ولا منتخب اللي كيخوف عالميا. فباش يجي البرازيلي رونالدو ويقول بالحرف ان المجموعه صعيبه وتعرف راسك انت كاين فيها، ويذكر ان المنتخب المغربي فيها، عرف باللي المنتخب المغربي ما بقى ساهل بلا ما نطولوا الهضره ولا عزاء الحاقدين. ودابا ندوزو مع عادل رامي اللي خرج وهاجم المدرب السنغالي واحد الهجوم اللي قوي، وقال عليه بالحرف انه منافق ومتلاعب وخطط لكل شيء من قبل، وزاد اكد ان المدرب طلب من اللعابه انهم ينسحبوا من الملعب. هي كيف ما سمعتيها، راه هو اللي طلب من اللعابه انهم ينسحبوا. ومنين زادت كبرت القضيه بقى كيدخل ويخرج في الهضره ويبدل في الهضره كيما بغى. يعني باختصار هذا نفاق ومكشوف بالصوت والصوره. وفي نفس السياق رئيس الاتحاد الايفواري وخرجوا نفى الاشاعات اللي كتقول انه دعم السنغال، وأكد ان هادشي كله كذوب. ودابا نخليكم مع ملف سحب اللقب. محكمة التحكيم الرياضية طاس اعلنت رسميا انها توصلت بالطعن ديال الاتحاد السنغالي، وغادي تبدا الاجراءات في القريب العاجل. وحنا كمغاربه كنبغيو غير حاجه وحده، محاكمه اللي تكون عادله. اما بالنسبه لخبر اشرف حكيمي اللي دار بوم، كنأكد لكم بلي راه ما كاين لا ريال مدريد لا مفاوضات لا والو. وكيل حكيمي خرج وصرح بلي العقد باقي فيه 3 سنين اخرى وما كاين حتى شي تواصل اللي رسمي. يعني هاد الاخبار غير اشاعات وكيتعاودوا كل صيف كما راكم عارفين. صحيفه ماركا هي دارت واحد الاستفتاء، شكون المنتخب اللي ما باغيينوش يربح كاس العالم؟ واش عرفتي المنتخب اللي تختار؟ مفاجاه كبرى، المغرب جاب نسبه كبيره. هي بزاف الناس دابا غتبان لهم هاد القضيه راه خايبه، الناس ما بغاوش ان المنتخب المغربي هو اللي يربح، ولكن اسمعني راه بالعكس تماما. هادشي هذا خصو يزيد يفرحنا كمغاربه، لان هذا كيبقى اعتراف بالقوه ديال المغرب. المغرب معروف بالقوه ديالو، المنتخبات الاخرين باغيين امتى يمشي بحالاته. حيت عرفتوا علاش؟ حيت حنا اللي كنا غنديو كاس العالم في 2022 وبلا ما ندخلوا في التفاصيل التحكيميه ديال الماتش ديال فرنسا ضد المغرب. داكشي نتوما كلكم عارفينه. كنا غندوزو باش نضربوا الارجنتين ونهزوا داك الكاس اللي كنا حنا اللي كنستحقوه، ولكن ان شاء الله خيره في غيره. وهادشي دليل على اننا وصلنا لواحد المستوى عالمي. هادشي كيعني حاجه وحده، هي ان الخصوم ما باغاش تلاقى مع المغرب، فكيتمناو انهم يطيح باش ما يتواجهوش معاه وجها لوجه. نتوما شنو كيبان لكم؟ خليونا في التعليقات الراي ديالكم. انا في الراي ديالي كنقول بلي ان المغرب ولا منتخب اللي مرعب عالميا تاتمدان. ونزيدك حاجه اخرى باش ما تقولش هذه غير هضره، الاسم ديال المغرب راه تحط مع كبار العالم، الارجنتين، فرنسا، البرتغال. واختيار ديال الصوره ديال حكيمي في المقال ما كانش جا غير صدفه. هادشي دليل على ان المغرب ولا عنده واحد الوزن اللي عالمي. فهادشي كله اللي هضرنا عليه دابا خصو يكون واحد الوقود لينا باش نزيدوا لقدام ونزيدوا نطوروا من راسنا، ومازال انجازات اخرى كتسنانا باش نحققوها. وإلا وصلتي لهنا عرف راسك راك اسطوره بصح. ما تنساش واحد لايك واشتراك وخلي الراي ديالك في التعليقات. السلام عليكم، نشوفكم في فيديو جاي.